التاريخ يذكر الشجعان، أولئك الذين يقفون صامدين في وجه الشدائد، الذين يناضلون من أجل ما يؤمنون به مهما كلف الأمر. كان أبي زمعة البلوي واحدا من هؤلاء الرجال، مثالا ساطعا للشجاعة والإيمان في بدايات الإسلام. قصته ليست مجرد حكاية من الماضي، بل هي رسالة خالدة عن التفاني والوفاء والإيمان الراسخ. ارتبطت حياة أبي زمعة بصعود الإسلام، فقد وقف بجانب النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المحن والانتصارات، وقاتل بشجاعة في وجه الخطر، ولم يتزعزع أبدا في التزامه بدينه وقائده. إنها قصة ملهمة تذكرنا بأنه حتى في مواجهة الصعاب الهائلة يمكن لشخص واحد أن يحدث فرقا، ويمكن لشخص واحد أن يجسد روح الشجاعة ويغير مجرى التاريخ. أبي زمعة البلوي لم يكن مجرد محارب، بل كان أيضا رمزا للوفاء والتفاني. كان يؤمن بأن الإيمان الحقيقي يتطلب التضحية والعمل الجاد. في كل معركة خاضها كان يظهر شجاعة لا مثيل لها، وكان دائما مستعدا للتضحية بحياته من أجل ما يؤمن به. لم يكن فقط محاربا في الميدان، بل كان أيضا قائدا يلهم الآخرين. كان يعرف كيف يحفز رجاله ويقودهم نحو النصر. كان أبي زمعة البلوي جزءا من جيل من الرجال الذين شكلوا تاريخ الإسلام، وتركوا بصمة لا تمحى في تاريخ البشرية. إن إرثه لا يزال حيا حتى اليوم، ويذكرنا بأهمية الشجاعة والإيمان في تحقيق الأهداف العظيمة. دعونا نستكشف معا حياة هذا الرجل العظيم، ونتعلم من قصته كيف يمكن للإيمان والشجاعة أن يغير مجرى التاريخ. انضموا إلي لنعود بالزمن إلى الوراء، ونتعرف على حياة وإرث هذا الرجل الاستثنائي. أبي زمعة البلوي، الرجل الذي جسد روح الشجاعة والتفاني، وترك إرثا خالدا للأجيال القادمة. قصته هي تذكير لنا جميعا بأن الشجاعة والإيمان يمكن أن يغير العالم. انضموا إلي لنعود بالزمن إلى الوراء، ونتعرف على حياة وإرث هذا الرجل الاستثنائي. ولد أبي زمعة في قبيلة بني بليه، وهي قبيلة بدوية جابت الصحاري القاسية في فلسطين. كانت الحياة صعبة، وكان البقاء يعتمد على البراعة والمرونة والشعور القوي بأهمية الجماعة. غرست هذه القيم في أبي زمعة منذ الصغر، فتعلم كيف يسير في الصحراء التي لا ترحم، وأدرك أهمية الولاء لقبيلته. شكلت هذه التجارب المبكرة شخصيته، وأعدته للتحديات التي تنتظره. اشتهرت قبيلة بني بلي بشعورها القوي بالشرف، وكانت تقدر الشجاعة والكرم، وهي الصفات التي ستحدد لاحقا تصرفات أبي زمعة في ساحة المعركة وفي تعامله مع الآخرين. لقد حمل روح قبيلته معه طوال حياته. أحدث ظهور الإسلام في الجزيرة العربية أمواجا من التغيير في أنحاء المنطقة. لقد لامس مفهوم توحيد الله قلوب الكثيرين، وتحدى النظام الاجتماعي والمعتقدات التقليدية السائدة. عندما بدأ النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالدعوة، وصلت كلماته إلى قبيلة بني بلي، وكان أبي زمعة من بين أوائل من اعتنقوا الإسلام. لقد وجد الحقيقة في رسالة النبي، واعتنق الإسلام بقناعة راسخة. لم يكن هذا القرار بلا تحديات، فقد قاوم الكثيرون في الجزيرة العربية الدين الجديد، وواجهت القبائل الاضطهاد والصراعات. لكن أبي زمعة ظل ثابتا، فقد أدرك أهمية الدفاع عما يؤمن به. كان اعتناقه الإسلام نقطة تحول في حياته، حيث وضعه على طريق سيربط مصيره إلى الأبد بمصير الإسلام. المحطة الرابعة: تلبية النداء، غزوة بدر وظهور المحارب. واجه المسلمون الأوائل عداء متزايدا من أولئك الذين عارضوا معتقداتهم. كانوا قلة في العدد، لكن إيمانهم كان قويا، وكانوا مستعدين لمواجهة أي تحد. بلغ هذا التوتر ذروته في غزوة بدر، هذه المعركة المحورية التي وضعت مجموعة صغيرة من المسلمين في مواجهة جيش مكي أكبر بكثير. كانت المعركة حاسمة، حيث كان المسلمون يقاتلون من أجل بقائهم ودينهم. انضم أبي زمعة دون تردد إلى النبي محمد وأتباعه.
كان ولاؤه للنبي لا يتزعزع، وكان مستعدا للتضحية بكل شيء من أجل القضية. كان مصمما على الدفاع عن دينه، لقد أدرك المخاطر، لكن شجاعته تغلبت على خوفه. كان يعرف أن النصر لن يكون سهلا، لكن إيمانه كان أقوى من أي خوف. خلال المعركة كانت شجاعة أبي زمعة واضحة. كان يقاتل بشجاعة لا مثيل لها، ملهما من حوله بروحه القتالية. قاتل بعزيمة لا تلين، ملهما من حوله. كان يقود الهجمات بشجاعة، ويظهر للجميع أن الإيمان يمكن أن يتغلب على أي عقبة. انتصر المسلمون رغم كل الصعاب. كان النصر في بدر نقطة تحول في تاريخ الإسلام، وأثبت أن الإيمان يمكن أن يتغلب على القوة العددية. عزز هذا النصر قوة المجتمع الإسلامي الناشئ، وأثبت أبي زمعة نفسه كمحارب شجاع. أصبح رمزا للشجاعة والولاء، ومثالا يحتذى به. أصبح اسمه مرادفا للشجاعة والولاء. كان الناس يتحدثون عن بطولاته ويستمدون منها القوة والإلهام. لم تكن غزوة بدر سوى بداية رحلته كمدافع عن الإسلام. كانت هذه المعركة الأولى في سلسلة من المعارك التي ستثبت شجاعته وولائه. المحطة الخامسة: مختبرون لكنهم غير منكسرين. مواجهة الشدائد في غزوة أحد. شجع النصر في بدر المسلمين، ومع ذلك فإن المكيين الساعين إلى الانتقام أعادوا تجميع صفوفهم وعادوا بقوة أكبر. اختبرت غزوة أحد عزيمة المسلمين كما لم يحدث من قبل. انقلب تيار المعركة ذهابا وإيابا. واجه المسلمون نكسة وخسائر، وفي خضم الفوضى ظل أبي زمعة حاضرا ثابتا، قاتل بلا كلل، دافعا عن النبي محمد وحاشدا زملائه المسلمين. على الرغم من بذل قصارى جهودهم، تكبد المسلمون خسائر فادحة في أحد. فقدت أرواح شجاعة كثيرة. كانت المعركة بمثابة تذكير صارخ بأن طريق الإيمان ليس بلا تضحيات. وحتى في مواجهة الهزيمة ظلت روح أبي زمعة غير منكسرة، وتعمق إيمانه الراسخ واتزامه بالإسلام فقط. المحطة السادسة: أكثر من مجرد شجاعة، ولاء أبي زمعة الذي لا يتزعزع. في هذا الفصل نستعرض قصة رجل لم يكن مجرد محارب شجاع، بل كان رمزا للولاء والإخلاص. كانت شجاعة أبي زمعة في المعركة لا يمكن إنكارها. كان يقف في الصفوف الأمامية، يواجه الأعداء بشجاعة لا مثيل لها، ويضرب بسيفه بقوة وإصرار. لكن ولاؤه للنبي محمد كان لا يقل روعة. كان أبي زمعة دائما بجانب النبي، يدعمه في كل خطوة ويقف معه في كل تحد. لقد استند إلى جانب النبي في السراء والضراء. لم يكن يتردد في تقديم الدعم والمساندة، سواء في الأوقات الجيدة أو السيئة. كان رفيقا مقربا وموضع ثقة. كان النبي يعتمد عليه في الكثير من الأمور، ويثق في حكمته ورأيه. هناك العديد من القصص التي تتحدث عن ولاء أبي زمعة الذي لا يتزعزع. تروي هذه القصص كيف كان يضحي براحته وسلامته من أجل حماية النبي. لقد خاطر بحياته لحماية النبي في أوقات الخطر. كان يقف كحاجز بين النبي وأي تهديد، مستعدا للتضحية بنفسه. وقدم الدعم الثابت في أوقات الشدة. لم يكن يتردد في تقديم المساعدة والدعم حتى في أصعب الأوقات. لم يكن ولاؤه طاعة عمياء، بل كان نابعا من فهم عميق وإيمان راسخ برسالة النبي. بل نبع من احترام عميق لشخصية النبي وإيمان عميق برسالته. كان يرى في النبي القائد الحكيم والرحيم الذي يستحق كل ولاء وإخلاص. أدرك أبي زمعة أن القيادة الحقيقية تنطوي على ما هو أكثر من البراعة العسكرية. كان يعلم أن القائد الحقيقي هو من يهتم برفاهية أتباعه ويعمل من أجل مصلحتهم. لقد تطلب الأمر التعاطف والحكمة والاهتمام الحقيقي برفاهية الآخرين. كان النبي محمد يجسد هذه الصفات، مما جعله يستحق ولاء أبي زمعة. لقد رأى هذه الصفات متجسدة في النبي محمد. كان النبي مثالا حيا للقيادة الحكيمة والرحيمة. كان ولاؤه دليلا على التأثير العميق الذي تركه النبي على حياته. كان ولاء أبي زمعة للنبي محمد ليس مجرد ولاء عادي، بل كان ولاء نابعا من حب واحترام عميقين وإيمان راسخ برسالة النبي.